أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة
لا تكون فتنة لا تكون فتنة لا تكون فتنة ويكون الدين لله ويكون دين لله ويكون الدين لله ويكون الدين الله ويكون الدين ويكون الدين ويكون الدين ويكون الدين لله لله فإن انتهوا فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا كثيرا في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.